بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله مولانا العظيم. يا أحباب الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نحن نقف بكل فخر والاعتزاز لكي نحتفل معا بمرور أكثر من 1000 عام على تأسيس هذا الصرح العظيم. إننا نهنئ أنفسنا ونهنئ أمة الإسلامية بالأزهر الشريف. الأزهر كعبة العلم وقبلة العلماء ومنارة الوسطية التي لم ينطفئ سراجها عبر القرون. والله لقد كان الأزهر حارسا أمينا على لغة الضاد وحصنا منيعا للعقيدة السمحة، كما قال أمير الشعراء أحمد شوقي: قم في فم الدنيا وحي الأزهرا، وانثر على سمع الزمان الجوهرا، واجعل مكان الدر حصنا قيما للدين والدنيا وركنا نيرا. إخواني وأخواتي، اليوم نحن نحتفل يوم العالمي للأزهر الشريف. ورسالة الأزهر، ما رسالة الأزهر؟ رسالة الأزهر رسالة السلام والاعتدال بالوسطية بالحق. فمن أروقته تخرج المصلحون الذين حملوا شعارا واحدا، شعار واحد. أي شعار؟ أن العلم لا وطن له. والله أن العلم لا وطن له، وأن الحوار هو للسبيل النجاة. ولذا بهذه المناسبة اليوم العالمي للأزهر نحن نهنئ أولا فضيلة الإمام الأكبر أبونا شيخ الأزهر الشريف أستاذ دكتور محمد أحمد طيب حفظه الله، شيخ الأزهر. وأيضا نحن نهنئ رئيس جامعة الأزهر الشريف أستاذ دكتور سلامة داود حفظه الله. وأيضا نحن نهنئ رئيس المنظمة العالمية لخريج الأزهر دكتور عباس شومان حفظه الله، ورئيس أكاديمية الأزهر أستاذ دكتور حسن صغير حفظه الله، وكبار العلماء رئيس الأسبق دكتور إبراهيم الهدهد، وكبار علماء الأزهر وطلاب الأزهر المرابطين على ثغور المعرفة. سيظل الأزهر منارة تبدد ظلام الغلو، وستبقى مأذنه تصدح بالحق شامخة كالجبال. عاش الأزهر منارة للعلم والعلماء، وحفظ الله أمتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.